السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ انا غادي معكم دابا جيت شارع با حنيني، با حنيني الذي تزين بالوانه الفاتحه، الالوان الموحده، الالوان الصفراء، وحدو الالوان الصفراء كما كتشوفوا معايا. بالنسبة لهذا الشارع هذا تقريبا الاصلاحات كلها تكملات كامله. حنا دابا راه حنا في المطار ديال بوحنيني، وداك المطار تا هو حيدوه. كنظن دابا بان في مدينة فاس المدارات كلهم حيدوه، les ronds-points كلهم حيدوهم، ما بقاوش، ما خلاوش les ronds-points كاملين تحيدوا. واو الشارع دابا يا سلام. مازال دابا غير هاد القوادس اللي كاينين في ال chantier فاش غادي يديروا الطبقة التالية ديال الزفت ما غايجيو ملسين معاه، ما يبقاوش يبانوا هادوك، يعني غادي يجيو ملسين. هما كاينين شي وحدين ملسوهم وشي وحدين مازال. البنايات موحدة الالوان ديالها الالوان الصفراء، داروا التشجير، نهاية الاشغال تكملات تبارك الله. دابا انا خارج معكم في ال rond-point ديال، في ال rond-point ديال عين السمن l'autoroute. هانتوما دابا كما غادي تشوفوا السيولة في المرور، الطريق توسعات، زادوا les feux rouges هنايا في ال rond-point ديال عين السمن، زادوا les feux rouges. هانتوما كما كتشوفوا هنايا هي كتوصل كيشعل لك ال feu rouge. الصراحة برافو عليهم، برافو للمسؤولين، برافو للسيد الجامعي اللي قام بهاد المجهودات الجبارة. هانتوما هي غتوصل لل stop الاخر عاوتاني ما غتوقفش، غادي توصل غيشعل لك الضو الخضر automatiquement. هانتوما يعني ما غتوقفش بزاف. هنايا شي قلتها لكم بان راه داكشي مريقل، الاضواء مريقله بطريقة احترافية. شاد كلوفو، شاد كلوفو، شاد كلوفو، شاد كلوفو يا تا الصحاب اللي كيديروا، اللي كيوصلوا الماكلة ديال les restaurants، زعما الله ياخذ فيهم شي حق، كيتسببوا في les accidents. انا دوز بكم ان شاء الله عاوتاني نوريكم فين وصلت الاصلاحات في عين عمير، داك الطريق اللي كتدي وكتجيب حيت صلحوها. وغنوريكم الاصلاحات اللي داروا جيت clinique الكوثر فين وصلت. انا دابا وصلت معاكم حتى حي عمير، غادي ندور نوريكم الاشغال ديالو فين وصلات. حتى هو تما وصلت فيه الاشغال. واحد الطريق كانت voie وردوها deux voies، صلحوا لها ال voie ديالها. حتى هو مازال الاشغال فيه، ما عرفتكم تشوفوا فين وصلات. ها هي الدنبيره هادو ديال الاشغال حتى هما. انا دخلنا دابا الاشغال ديالو هنايا. هذا ما قاسوش، الاشغال كاينه القدام، الجهة الاخرى هي اللي قادوها، الفوا اللي كتكون جاية هي اللي صوبوا. غنشوفوا فين وصلات، خليكم معايا. شوفوا الاشغال. ها هي هنايا هما صوبو هنايا هاد الجردة الوسط، la terrasse ديال الرصيف، هما صوبوها قادوها دابا. اشغال المرة اللي دازت كانت هاد الجهة كاع ما مقادا نيشان، هما دابا قادوها. انا غنضرب الدورة حتى هنا، زفتو الارضية، داروا لها première couche، ديك ال couche الاولى غير provisoire. ها هي هادي حتى هي هادي دابا هي اللي صوبو، هادي عاد قادوها. قادوها هنا كاملة. هاد صحاب المواتر غير الله يحفظنا منهم. هاد البلاصة حتى هنايا قادو، هما مازالين مستمرين كيحيدو هاد الشراضي هادو وكيقادو خدمة واحدة أخرى. ندورو دابا نشوفو جيت clinique الكوثر، كنمشي معاكم دقة دقة. clinique الكوثر غنشوفو فين وصلت الأشغال ديالها حداها، لأن تما ردمو داك التكوين المهني الحيط ديالو فين كان الخدمة تما، تقريبا حيدو واحد 8 متر والطريق ولات واسعة. حنا غنشوفو فين وصلت الأشغال ديالهم. لا ضربني عاد قول لي اسمح لي. حنا غاديين دابا في الاتجاه ديال clinique الكوثر. ها هما سدوها الطريق، الاشغال سدوها هنايا، راهم كي خدامين فيها، بلوكاو الطريق هنايا، راهم كيقادو فيها.